بسم الله بسم الله تسحب وتخرج بكلمات الله كل عين تخرج بسم الله كل عين ظاهرة كل عين مختفية كل عين مختبئة كل عين كامنة تخرج وتسحب بسم الله كل عين نظرت إلى نعمة فاستكثرتها تسحب وتخرج بسم الله كل عين نظرت إلى نعمة فكرهتها تسحب وتخرج بسم الله كل عين أمرضت كل عين أمرضت تسحب وتخرج بسم الله كل عين عطلت كل عين عطلت تسحب وتخرج بسم الله تسحب وتخرج بأمر الله تسحب وتخرج بإذن الله كل العيون تسحب وتخرج بسم الله أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما